بس، انا بكفيني عناء يا جماعة. اذا لانا عم بتقلد بيسان وبيسان عم بتقلد لانا، انا ايش ذنبي؟ في كثير منكم دخل لعندي وقال لي يوسف بدي تحكي لنا على لانا وبدي تحكي لنا على لين. هو متابعين بيسان قالوا لي لازم تحكي لنا على لين، هي عم تقلد بيسان. متابعين بيسان قالوا لي بيسان عم تقلد، عفوا لين عم تقلد بيسان. يعني الاثنين عم يقلدوا بعض وانا دخت يعني. وانا ما بحسن بحكي شيء لانه عندي متابعين من بيسان وعندي متابعين من لين وعندي متابعين من ما بعرف من وين. واذا بدي احكي على بيسان انه عم تقلد لين، متابعين بيسان بده يزعلوا مني، واذا بدي احكي على لين انه عم تقلد بيسان، متابعين بيسان بده يزعلوا مني. بس هلا انا ما دخلت وما شفت شيء ابدا. لهيك خلينا ندخل سوا ونشوف مين عم يقلد الثاني. انا لهلا ما فهمت مين عم يقلد الثاني. بس قبل ما نبلش طبعا جايب لكم اليوم عصير سفاح. هذا اطيب عصير دوب حياتي. هذا العصير عصير ليمون، جايب لكم اياه اليوم، قولوا ما بظبطكم. طبعا بطل اعرف احكي يعني، انا بكون ما شربان عصير احسن يعني، لو ذاتي حنجرتي كسرت من الليمون. شوفوا اذا بتشوفوا انه هون في عجو، شو اسمه هذا؟ يعني هذا بيطلع مع الليمون العجو المجو، هو لازم اكبه، بس انا طبعا يعني بتعرفوا انا يعني انا سريع بالتحضير يعني، عصرت الليمون شلون، عفوا الليمونتين شلون ما كان يعني، حطيت فوق شوية مي شوية سكر، عصير للكب، شراب بموت. شمس سطعت والجو جميل هذا اليوم وفراشات. بس لا انتم عندي مدللين، بتعرفوا حالكم. طبعا اللي عم يشوفني اول مرة ينزل يشترك بالقناة عشان اعجبكم كل يوم عصير، يعني طلعوا اول مرة بدكم عصير يعني عشان اعجبكم كل يوم عصير وتشربوا العصير من هون وما تعرفوا تحكوا يعني. انا طلعوا حنجرتي تكسرت وبطلع انا احكي. بس على كل ما علينا، جاهزين يا مشيخ لنفشخ حضر هالفيديو. طبعا كل ينزل يفشخ حضر الاشتراك وال like. خلينا نبلش، let's go baby. انا هي ما لازم اشربها هيك. اول شيء لازم نشوف هي المخلوقه وهي المخلوقه مين عمل الثاني. لازم نقول انه هذا الانسان عمل الثاني. هذا الفيديو خلينا نبلش. في حدا قال لي انه سوي لنا ليمون، انا ما بعرف ليش سويت ليمون، كون بشرب ليمون احسن. بس لا الله خلونا بالفيديو يعني. شو رايكم انه لا انا فيديوهاتها كانت يعني شو رايكم انه متعوب عليها يعني، والله صح من زمان هي ما كانت تعرف تصور ولا كانت تعرف تعمل شيء يعني، اول مرة بتشوف حياتها كاميرا. بس بعد ذلك يعني لا أنا كان يعني فيديوهاتها يعني حلوة يعني بصراحة، يعني ليش اكذب؟ لا انا حلوة فيديوهاتها حلوة، في فيديوهات لا يعني لا انا ماشي شيء يعني. صحيح في عليك اللي بالتعليقات انه تخيلوك تتجوز، لا انا اتجوزت هلا يعني شو بدكم؟ هلا ما بدي ابلش هلا احرج من اول الفيديو، خلوني باخر الفيديو، اخر فيديو احرجوني شو ما بدكم. هلا ما بدي تحرجوني يعني، خلوني هيك عم بحكي يعني بحماس وقوة وما بعرف شلون، وكملوا يعني. يعني هلا انا امبارح عم بتفرج على فيديوهاتها يعني ما بعرف ذكرتني بايام طفولتي لما كنت صغير. انا كنت صغير يعني شلون بقول لكم؟ انا كنت صغير ما كنت منكم، هن كانوا صغار يعني. شوفوا لما تشوفوهم بتقولوا oh my God يعني هدول الاولاد، يا الاولاد الحبابين ما بعرف ايش، بتشوفوني يعني وانا صغير بتقولوا انه مين هذا؟ بس خلص يعني ما بدي احكي، الصورة لحالها بتعبر عن الشيء اللي كنت احسه من زمان والشيء اللي كنت احسه هلا. تغيرت مليون درجة. بس الفيديو ما هو علي، الفيديو على لو بيسان، انا ايش دخلني انا يعني؟ هلا يعني ما عاد فلش هذا الفيديو، هذا الفيديو كني قديم شوي يعني صار له شي سنة سنتين نازل يعني، وليش لسه انا حقيقي ليش انا امبارح عم بشوفه يعني ما بعرف يعني. بس المهم يعني هذا الترند يعني ترند لبس وما بعرف ايش، وانا خلوني اخذ صحة، عفوا صحة ليمون، شو بيقولوا له؟ شفة ليمون او صحة ليمون. انا يعني جد اليوم عم بخبص يعني هذا الليمون وما بطلع معي الحكي يعني. لوزاتي يعني كانوا انه عم يحكوا شوي يعني، انا كنت اساسا بدي انام، لوزاتي يعني كانوا شو بدي احكي لكم يعني، كان يعني بالزور عم اشتغل. لما شربت ليمون لوزاتي تكلست يعني، صار بدها زيت مازوت، عفوا شو زيت مازوت؟ بدها مازوت سيارات. هو الليمون حامض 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 حامض، ما بنصح حدا يشربه، بس يعني اشربوه يعني انتو فنزاتي يعني اشربوه. شربتوا نص الكاسة بس يلا معلش معلش. يعني انا ايش بدي احكي لكم ما بعرف يعني. هذا الفيديو صورته بيسان اسماعيل لما وصلت، مو وصلت، يعني مشيت شوي، يعني شلون انا ليش عم بطلع لهنيك ما بعرف. انا في اليوم عبالكم يعني اليوم في شيء غلط، يعني انا بطلع لهنيك، ليش عم بطلع لهنيك ما بعرف يعني. بس المهم يعني انا والله عجبتني بتشاركي ما بعرف بحكي، بس يعني المهم يعني والله بيسان، عفوا مو بيسان، هي لانا، لانا مصورت لكم هذا الفيديو لما يعني شلون بدكم بلشت شهر، يعني كني صار عندي مليونين ثلاثة، صورت لكم لما تطلع على القمر، بدي بتنزل القمر. خلونا نشوف موضوع بيسان لانه حاج لين صفي على الزيق خلص، يعني حاج شفناك كثير. قلت لهم حلمي اني اطلع على القمر، ضحكوا علي افتكروني بهزر. حنشوف مين فينا. هلا في شيء بدنا نقول عليه stop، انه هي بيسان اسماعيل، عفوا هي كانت هون بيسان اسماعيل وهون كانت لين، عفوا مدري بالعكس، يعني انا ضيعت يعني هذا الليمون بضر للعصب. خلينا نقرب شوي. ها يا جماعة الخير، هي لينا، هي بيسان وهي لانا. هلا كان يعني شلون بدي اقول لكم، في تقليد شوي يعني، بس هلا مين اللي عبال الثاني ما بعرف يعني. انا ليش كل يوم بطلع لهون؟ يلا شوفوا، لانه انا ليش بطلع لهون او بطلع لهون؟ هلا هون في عندي ضوء وهون في عندي ضوء والكاميرا ما فيها ضوء، لهيك انا بطلع على الضوء، وعيني ليش بتروح على الضوء ما بعرف يعني. وهون كمان في ضوء، يعني لا حد يقول لي انه هون ما في ضوء، هون في ضوء، هون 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 في ضوء يعني، وانا بالكاميرا عم بطلع على الضوء، ما بطلع على الكاميرا. المهم يعني خليني اركز معكم شوي يعني يا جماعة، انه بيسان اسماعيل يعني هلا شو بدي اقول لكم، انه هو ما كانت عم تقلد يعني، وحده عم تحتفل بالمليون، يعني هي جايبه مليون بيسان اسماعيل ولانا جايبه 100,000، يعني عم تحتفلوا هي لا مين كان جايب مليون، مين كان جايب 100,000؟ يعني ما بعرف مين كان جايب، يعني شوف وحده من التنتين جايبه، وحده جايبه مليون، وحده جايبه 100,000، اما جايبه مليون عم تحتفل ومش جايبه 100,000 عم تحتفل يعني. هذا الفيديو صار له من زمان يعني نازل، يعني مو انه فيديو جديد يعني، هو يعني قالوا انه هذا فيديو بيسان عم تقلد لانا، لا هو بيسان كان جايبه مليون مشترك، يعني مشترك مدري متابع ما بعرف يعني، خلوني اكمل يعني لا تحاطوني كثير. المهم يعني يا اعزائي المتابعين، انا شايف انه ما حدا بقلد حدا، يعني هلا اذا انا صرت مليون وبركت ارقص يعني بتقولوا لي عم بقلد حدا؟ انا ما بقلد حدا يا جماعة. طبعا ما رح نظلم لا لانا ولا رح نظلم لين، خلينا نشوف الفيديو اللي بعده وبنرجع بنحكي. Let's go baby. هلا هذا الفيديو صورته لانا مع نار نار ايش اسمه هذا؟ نور ما نار نور اسمه نارمين، لا مو نارمين، الله اسمه نور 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 مار، نور مار اسمه هذا الانسان، نور مار. صورت معه لانا اول فيديو بحياتها، يعني صورت اول مع بعض على اساس هي شريك بحياتها وما بعرف ايش. انا ايش بصير معي يعني؟ هي لانا بتصور مع محمد، عفوا مين؟ خلينا خلص قلبوا على اللي بعده، انا بعرف واحد من واحد يعني. اوه يعني هلا في واحد كتب لي من شوي، مدري وحده كتبت لي اذا خيروك تتجوز مع لانا تتجوزها؟ ايه ايه بتجوزها بتجوزها خلص، من بعد هذا الفيديو شفته بدي اتجوزها، بس انا ليش عم برجع الكاميرا ما بعرف يعني. المهم بس خلص بتجوزها، خلص بتجوزها، ما بعرف. هلا بتقولي لي شو بتجوز لانا؟ خلص انا بتجوزها، لو هي مصوره مع مليون واحد بعدي معك بتجوزها كم شهر بعدين بطلقها او ما بعرف يعني. خلونا نشوف اللي بعده. لا برهوم عراوي اللي بتاخذ الناس وهذا عم مع لين، لانا شو عم بصير مع لانا ما بعرف يعني. برهوم شو عم بصير معك هذا باشا، ايش عم بصير معك؟ ما بصير ما بصير تصور مع لانا، انت محتواك انتقاد يا زلمة مثل محتواي يعني، عفوا انا محتواي مثل محتواك لانه انت عندك مشتركين اكثر مني، بس المهم انا محتواي انتقاد يعني، وما بصير اتصور مع نحن يعني ال YouTuber يعني شو بدي اقول لكم، ال YouTuber لازم هذا يعني. انا هلا بروح بقول انه لانا مثل مقاطعه بتقلد بيسان، بروح بقلد انا واحد ثاني، هذا الشيء ما بصير. ما بعرف يعني انا كون بقلد واحد ثاني او ما بقلد واحد ثاني. عرفت هيدا العصير الليمون انت بتشربه، تشرب شو بدي اقول لكم، تشرب شفه تبلع، بس بلعت راسا حنجرتك بتصير بس تمام. بس اذا عملت هيك صرت تعمل هذا الشيء بضرك يعني، وحنجرتك تقطع وما تصير تحكي لساعة. انا حصورت كل الفيديو بصراحة ما راح اكذب عليكم، لما بطلت اعرف احكي طفيت الفيديو، رحت نمت لي شي نص ساعة، رجعت برضه اصور، بس في حدا حس شايفين انا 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 انا, أنا واحد ما بعرف شلون بروح بنام نص ساعة برجع بصحى بصوركم، بس يعني ما خليتكم تحسوا يعني. خلونا نشوف اللي بعده، ما بعرف. هلا هون لا ولين صوروا مع كل أمة محمد، صوروا ما حدا ما صوروا معه، بس يعني المهم يعني زبدة من هذا الفيديو انه الفيديو انا ما بطلع عم بدور على بيسان اسماعيل ما بلاقيه. يعني وانا بصور هذا الفيديو في واحد بيشتغل معي في هذا التصوير يعني، وقال لي انه ايش اصور افكار وايش ما اعمل. كان اعطاني 50 فيديو، قال لي احكي عن هذا الفيديو، هذا اللي انا عم تقلد بيسان عفوا مدري لأنا انا ما بعرف مين يعني. انا قلت له يعني انه ايش عم بصير يعني؟ قال لي ايه صح، اللي انا عم تقلد بيسان وبيسان عم تقلد ما بعرف مين يعني. قال لي خذ هدول الفيديوهات صور عليهم، انا باخذ منك فيديو بمنتج لك اياه. قلت له شكرا okay baby. اخذت فيديوهات منه وعم بدور على فيديو، بدور على فيديو لبيسان اسماعيل، ما بلاقي فيديو لبيسان اسماعيل. حجي شو بعطي لي الفيديوهات كلهم للين؟ صح انا بحب لين بس بحب بيسان اسماعيل اكثر، لانه بيسان اسماعيل حلوة ومربربه كمان يا معلم، مربربه شيء على الاول. هاي معركة كاميرا مربربه مربربه. بس خلص ها انا لهون وبس، اذا ما تطلع بيسان اسماعيل في هذا الفيديو بطل اصور. لا انا قصة شعرها، بس انا قلت لكم بدي بيسان اسماعيل، بدي بيسان اسماعيل. انا شلك اشلح الكنزه يعني، انا ايش بصير معي؟ المهم انا قلت لكم بدي بيسان اسماعيل، بدي بيسان اسماعيل. اذا ما عطيتوني بيسان اسماعيل بدي انتحر، بدي اشرب عصير ولا حتى اموت. شوفوا لا دمي عجوة، انا طلع من دمي عجوة وعيوني صاروا يشرشروا دم، عفوا دمع ما بعرف ايش يعني. انا الغباء مني يا جماعة، انا يعني لا لا عن جد الغباء مني. هلا انا بعرف العصير الليمون، ايه العصير الليمون، حطيت ليمونتين 3 10، انا حطيت ليمونتين بس، قلت يعني ما بدها ساعة بعصر، عصرته شلون يعني؟ ما جبت لا عصر ولا جبت شيء، عصرت الليمونات هيك عفوا شلون هيك يعني، جبت الليمون عصرتها هيك يعني قلب الكاسة، والثاني نفسه، ويعني الليمونات عصرتهم بالزور يعني، عصرتهم وما انعصروا كويس يعني، عصر وقت عصرة بالزور. انا جبت رشيت لهم، حتى حطيت لهم معلقة محل ليمون ومعلقة وثلاث معالق ملح، لهيك صاروا هدول يعني ملح مع ليمون مع وانا حمض شيء على الاول. اذا بدكم تسمموا حدا بنصحكم تعطوهم هذا عصير ليمون، خلي اعطوه خليه يشرب. طلع عيوني بطلت تنفتح يعني من كثر ما نعست. طبعا لا بيسان اسماعيل ما هتي لي اياها، وانا ما بدي ادخل على النت وادور على مقاطع لبيسان اسماعيل وادور على مقاطع ما بعرف ايش يعني. انا ما بعرف يعني الحمار اللي اعطاني الفيديوهات يعني، هلا سامحوني انا صح بغمض عيوني وانا عم بحكي، بس يعني سلكولي يعني، هي بياخذ الفيديو ما يسلكولي شوي. المهم يعني انا ما بدي اصور، انا ما بدي ادخل على النت واجيب فيديوهات لبيسان اسماعيل وارجع لكم انه شو عم بتقلد للانا، وارجع احكي وارجع اعمل، لانه الحمار اللي صور لي، مو صور لي، الحمار اللي جاب لي الفيديوهات الغبي، قلت له جيب لي فيديوهات عن بيسان اسماعيل وعن لانا، قام جحش بيسان اسماعيل، جاب لي بس عن لانا، حسبني بحب لانا، انا ما بحب لانا، بحب بيسان اسماعيل. بحب لانا كمان يعني، بدي اتجوز، لا ما راح اتجوز لا لانا ولا راح اتجوز بيسان اسماعيل، لانه والله صعب. انا هي صعبة، هي صعبة كثير يعني والله. حس حالي اعمل هلا شوي، استغفر الله العظيم يعني. ليش عم صور وانا مغمض عيوني ما بعرف. المهم يعني عيوني يعني مش حاول شوي لما غمضتهم 10 دقائق نص ساعة. المهم يعني المهم يعني ايش المهم؟ حطوا like واشتراك وش الصوت؟ صوت دفاش، واحد شغل جحش دفاش وبده يسحب مي لفوق. المهم يعني انا ما بعرف احكي لكم كثير، شعوري صعب صعب جدا. حطوا like واشتراك واكتبوا لي الفيديو الجاي بدكم اياه على لانا ولا ما بدكم اياه على لانا، عفوا مو لانا، عم بيسان. انا بدي الفيديو الجاي عم بيسان اسمع على حاجة رجل الكاميرا انا، بس المهم انا بدي الفيديو الجاي عم بيسان اسماعيل، بدي اياه عم بيسان اسماعيل. okay baby، حطوا like واشتراك و ciao baby. بدي اروح انتحر انا، عشان عصير طلق العجو طلع بتمي، شوفوا العجو. انا شفت اورجيكم العجو طلع، وش هذا؟ العجو طلع في تمي يعني، شايفين العجو طلع في تمي؟ عشان يصدقوا انه انا عم بشرب عصير مقرف للكب. طبعا نسيت انا لازم اروح، bye.